سافر برغم ان في القلب شجن لا سافرت له، لكن لا ما يسافر الواحد وانا مشتاق لك والله يردك بالسلامه وكذا حال معش قاعد لهم طعم لا كدري ما عدل ما تداخل البن بين الزنجبيل على قولته. وبعدين المهتدي هو مؤتمري طبعا. صاحبنا دي لغز عليا قال كل الدواء قال ما غير عندي فاخر الموجز شراره ابره من النوع الصغير صغير كله ندور عاقلي وارسل حواره ما غير شاعرنا الضرير جوب وقال الحرس مفصول الحراره قال عطل من يوم جات عبيره هكذا انهم بيعلقوا على علي ناصر انهم يوم جات المراه اتصلت الحراره وانا ما بعد رجعت مسكت خط اخر وانا اقول يا مرحبا ما شلنا تمزان المطاره وصبح الوادي خضير من قمة حرم لا على قلع الشهارة لا حد أطان الشهيد حيا أبو عاصم بيعجبني هداره هذا القصيدة الأول. بشاعر الحرف الغزير شاعر مخضرم من عوز شعر استعاره يعيرهم ما يستعي ويدي أشعار هكذا. أيضا وحي المهتدي ذا يهدي رسل الحرشة ذا يهدي رسل الفتنة. أيضا وحي المهتدي مولى الجسارة ما حد من أعماله غريب عسر ونعم ما يفرط في اعتباره ينهض ولو حمله جوير أمر من طعم الصبر وقت المرارة ولذ من شهد الفطير حتى بتسأماته تجد فيها إثارة تقول من غانم سمي طيب وبعض الأحيان يعجب بالحقارة يصطاد في الماء العكير يعلق يمينه واستوى يعلق يساره يلا جلنا يا مجير يا مهتدي منين لك هذا الدشارة وهي من أيام المشير لو عاد فيكم خير ولا شي جدارة ما خيلكم تصبح حمير خسف بكم وضحت منازلكم قفارة خسفت قريضة والنظير ما هاجسي مع ما بدأ حتى زيارة قد له من العيد الصغير ما أدري هو الوضع الردين ياك عاره أو صاحب الدمنة خليل أما من العاقل إذا الله استخاره فعم عاد شيء صغير يا سعودي قد هو موظف من تجاه أحمد زبارة وقبل الأكوع والوزير ما عاد حد من ديته ربه ولا جواره في دفعته قد هو الأخير مضوا وعزرائيل ركبهم قطاره وهو دخل تحت السرير قال والآن يا عصفور في ريشه نظاره رفرف على أرجاها وطير سلم لأبو عبد السلام أجمل عبارة والعطف دي ماله نظير من عند شاعر ساق شعره باختياره شعور ما هو شيء شعير مزح ولا انت صدقت تقبل اعتذاره أنا أعرفك جهدك كبير يا بابلي لا شي قصر ما هي فتارة عن قد هو الوضع المريض معاد مستأجر قدر يدفع إجارة ولا انقضت أجرة أجير كم تأجر الدهور قفا كيف ذيك التجارة وكم غني صبح فقير يا بابلي عن عودتك عندي بشارة والله عالم بالضمير شفاك دي لي وفكه من ضرارة ودي يجبر العظم الكثير هو دي سمع يعقوب في يوم السجارة بعد العمار الده بصير وختمها بالمصطفى مولى الطهارة شفيع الأمة والنبي بحر جان الغط